مالك يا بنتي؟ مالك يا جنة؟ لا تشغليني، خليني ابصر اصحابي اين عايزين نجلس سوا نشتري نصير نخزن. ورجعنا. قومي سيري ذاكري، بصري لك اي عمل، قومي ذاكري بصري عملك. لا ما أعرف. طيب ما تشتهي لا تشغليني. أنا نفسي أكون نفس هذا الجوال. كيف نفس هذا الجوال؟ مالك يا بنتي؟ تهتموا فيا بدل ما انتم تمسكوا الجوال، نفسي تمسكوني. أنا نفسي حتى لو انت جاي من العمل وتعب ومرهق تقول لي يا ألين حليت واجباتك، فطرتي، أكلتي، أحل لك واجباتك، قريت القرآن. نفسي هذه أمنية حياتي، بس لا عندكم الجوالات بس. حتى لو ماما هي ضابحة وزعلانة مني، نفسي تجي تتأسف لي ونفسي أروح أتأسف لها. حتى أهواني أنا نفسي يهتموا فيني ويتنافسوا علي. نفسي تتركوا كل شيء عشان تهتموا فيني وتهتموا بأخواني كلها. حتى لما انت أخي يدخل من الشارع ما تسأله هل صليت، ادخل غسل رجولك، ما تسأله. بس 24 على الجوال ساعة، 24 ساعة على الجوال. إذا أنت ما اهتمت فينا، من بيهتم فينا غيرك؟ إحنا وإخواني. الأم أمك، وليش قالوا الأم مدرسة؟ أنت الأب، الكل بالكل. المفروض تسأل على ماما، تقول يا مرة صليتي، أكلتي. الآن الزمن تغير يا بابا، لازم تركز على أولادك وتنتبه وتشوف مع من يتكلموا ومع من يساعدوا، ولأن الصاحب هو ساحب. الله، والله ان كلامك صح يا بنتي. الله يحفظك ورضي الله عنك ونفعنا الله بعلمك. انا فعلا كنت غافل على هذا الموضوع وهذه المسألة، لكن ان شاء الله اني اوعدكم افلت الجوال، هذا الجوال طز فيه، ما اكون اهتم الا بعيالي. اهم شيء عيالي، واذاكر لكم وانتبه لكم واحفظكم جزء من القرآن، ويكون عندنا ورد يومي. ضروري تكون حياتنا هكذا. الله يحفظك يا بنتي.